ቤት ምክሪ መንግስቲ ትግራይ አበ ሸርሻይ ዘበን ረብዓይ ህጹጽ ጉባኤው ዝተፈላለዩ አጀንዳታት ዘተ ኮይኖም ካብኣቶም አበ ወዳደባ ቢያትዕዮ መንግስቲ ትግራይ ዝወጽ አዋጅ እንትኸውን በአባላት ቤት ምክሪ ድማ ሕቱን ሪኢቶን ቀሪቦም ዝተጣየሹ ቢሮታት 20 በዓል መዚ 6 ኮሚሽን 9 ኤጀንሲ 8 ኢንስቲትዩት 7 ቤት ጽሕፈት 5 አካዳሚ 2 በሐፈሻ 57 ቤት ዕዮታት እየን እቶም ሕጂ ዝተጣየሹ ቤት ዕዮታት ምስናይ ሕጂ ዘሎ ህሉ ኩነታት ናይ ትግራይ ዝኸዱ ድዮም እዚ ወዳድባዚ ናብ ዞባ ናብ ወረዳ ክሳብ ታሕቲ ክወርድ እዩ እዘን ሕጂ ሓደሽቲ ተኣታትየን ዘለዋ ቤት ዕዮታት ምስ ዘለና በጀትን ሓይሊ ሰብን ንኽእሎ ዲና ብፍላይ ምስቲ ሕጂ ትግራይ ዘላቶ ናይ በጀት ኩነታት ከመይ ተራእዩ ሕድ ቤት ዕዮ ንጹር ፖሊሲ ክህልዎ ይግባእ ስለዝኾነ ኣብ ስልጣን ንግባር ቤት ዕዮ ፈላማይ ዓንቀጽ بحتاو نصر بوليس زلوا مهانو بمرقاز قوم يقبع أفتم 56 لهم زلناون تبيتعيو بغل بيتعيو قوم تحركوا نصر بوليس زلوا بحتاو نصر راح تفصموا أبدا أواج كاتو تقاسوا آيات عيو وتعي قوينو بناي بعلن متعيش أواج زات عيش أبصرح زركوا زبالن سيكترات ويدما تكالات من زوج ألن أواجيو ببعلن ديو تأواج زوج بناي بعلن أواج زبلن زلو بيت مخري زوج ألن نتوم أبا ولد باب يعطي منجست تجري دهبون بعولات بيت مخري سرع الحتتات بمختل بريزيدنتين حلافي بيرو فتح تجرين أي ثمانية لا صفة ملس شواهب وام أوداد باب منجستي بتسرع من جدي أوداد بأن سرحن حلاف النتن أمر رجع سلام دحنا النتن نسبة تجري أمر رجع سلام مع السلام ديمقراطي كله تلقطات زنبرو بوليسات اللو بب وانو نظام بوليسات زياتهم نام معرارخا نزي أوداد باتات النفتر كايز خير سلازي تخكليوت حساب زن أبيات عيزياتنون كلن ولا سلست يوم أكلات منجستي نهلونا نحن نتنزب تجرايز ملكتو كل في سرحتي كل في مدبات حزام كخد اللوم لازم تكالات زياتهم بقنيتكم وحلوم تلمتاتهم بزمن قد زيكم الرحلوم بريزيدنت منجست تجراي دكتور دولتين قبل ميكائيل بوغنم اتي وداد با قند علامو ناب حقن سرعات نمئتاوكم زخونه غليصم سلطة ناجزيهم حدار وداد واس نفتا ناي بهراو بيت مغري أوداد وانا أتوالنا بزون إلو معان زوسن مالي ناب سرعات ناب حقن ناي متوياتاونا إلا حتى ناي كل البيروتاتن ايجنسيتاتن بمرأي أيكونا متعرايون زقبر زوان وردان بمرأي ناتو كيدو كدقف يزلو نزوان كيدو نوردا هدقف زلو بهافتا جنتي انتن ورداتات تمعرارين زلو ناو شدشتا هافتا جنت مسرت غيريت ورداتات أوداد وتمعراري زلو أبي مودات دما بيت مخر منجست تجراي أبي ورد با بياتعي منجست تجراي زوج أواج بملو دمسي أصليهم